Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنخدمو واحد ليكزامان de fin de formation غروزوفر فيليا ديال غروزوفر 2019. يعني بحال هاد لا ميثود اللي ولاو كيحطو 40 نقطة على تيوريك و 60 نقطة على البراتيك. الوغ في هاد الفيديو غنخدمو ليتود دو بري. فوالا هنا تعطاوك مجموعة ديال لي طاش A B C D E. في لاطاش A عطاك البيتون بروبروتي، الماسونري، البيتون ارمي ديال الفونداسيون، لا دار فورم و لي ريسوناج. فوالا عطاك لي كونتيتي، لو طون اونيتي ديال كل لاطاش، ليفيكتيف ديال كل لاطاش. هنا قالك مجموعة ديال الجمل غتحولهم نتا بحال قلتي بوتونسييل. لو دوبي دو لاطاش بي قالك اي ديكالي دو جور دو لا دوبي دو لاطاش A. يعني عندنا لاطاش A غتبدا و غنديكاليو دو جور و غتبدا لاطاش بي. فوالا قالك هنا عاوتاني لاطاش سي دوا كومونسي ان جور افون لا فان دو لاطاش A. يعني غنمشيو لا فان ديال لاطاش A و قالك كومونسات واحد لا جور افون. يعني هنا يعني لاطاش سي غتبدا مع انيت، غتبدا مع في زيرو. اوكي. وقالك هنا عاوتاني لاطاش دي سويت ايميدياتمون ليكزيكسيون دو لاطاش او. يعني غتكمل او غتبدا ديريكت دي. المهم هذا غير بوتونسييل. نرجع نكملو حنا غنخدمو ليتود دو بري. ليتود دو بري فوالا هنا تعطاوك يعني لو كومبيزيون ولا الدوزاج ديال كل بحال بيتون بروبروتي، شحال فيه ديال السيمون، شحال فيه ديال الصاب، شحال فيه ديال الكرافي. البيتون ارمي كذلك نفس الشيء. وهنا تعطاوك لي بري ديال السيمون شحال كدير، الصاب شحال كيدير، الكرافي 5/15 والكرافي 15/25. هنا قالك لي بيرت متنساهمش. لي بيرت ديال السيمون 3%، ديال لي غرانولا 5%. لي غرانولا هما لو كرافي الصابلو، هادو هما لي غرانولا. هنا عاوتاني قالك لو كووريير دو لا مان دوفر استيمي 18 درهم بار اور. يعني خدامة كتخلصو ب 18 درهم بالساعة. الوغ هنا عاوتاني قالك لي ديبي دي طرافو اي بريفو بور لوندي 2 سبتمبر 2019. يعني الطرافو ديالنا كيبدا في 2 سبتمبر 2019. هذا هو لا دات فاش غنبداو. قالك تيخدمو اي بريفوا 5 جور دو ترافاي بار سيمين ريزيستون دو 8 اور بار جور. قالك تيخدمو هنا قالك تيخدمو خمس ايام في السيمانة، وكل نهار كيخدمو فيه 9 السوايع. الوغ هنا قالك لي فري شونتيي كيمثلو 10% ديال ديبورسيسيك. لي فري ديال ريسبيسيون جينيرال ريسبيسيون فري جينيرو ريسبيسيون 15%. البينيفيز عليها للتيفيا. الوغ نجيو لاسئلة طلبو منا. الاسئلة السؤال طلب منك. الوغ هادو هما لي طاش. قالك على ديفينير لا دوري، يعني هادشي ديال البلانيفيكاسيون، ايتابلير لو غراف بوتونسييل. نمشيو حنا ليتود دو بري. ليتود دو بري اش تعطى؟ في ليتود دو بري قالك ايتابلير لو سو ديتاي دو بري ديفيرونت اوفراج اليمونتور، يعني ديال ا و ديال سي و ديال دي. ماشي كاع لي طاش كاملين، غير ا و سي و دي اللي هما البيتون بروبروتي و البيتون ارمي اون فونداسيون و لا دال دو فورم. باش نكالكوليو اش كيعنيو بهاد السو ديتاي دو بري، هما مثلا تيقول لك باش نخلطو مثلا دابا في لاطاش ا البيتون بروبرتي، باش نخلطو البيتون بروبرتي يكون واجد عندنا بشحال غيتقام علينا، مثلا بشحال اش غنخسرو في داك البيتون بروبرتي. نفس الشيء البيتون ارمي، نفس الشيء لا دار فور. الوغ كيفاش غنخدموه هما؟ غنرجعو لهداك الجدول اللي عطانا، غنرجعو لهاد الجدول هذا ديال الدوزاج. مثلا بيتون بروبروتي شحال فيه ديال السيمون، شحال ديال الصاب، شحال ديال الكراب. هاد الكراب ما عندناش. الوغ غنبداو بالجدول بعدا كترسم بحال هكا ديال السو ديتاي. غدير سؤال واحد، سو ديتاي دو بري ديال
ان متر كوب د بيتون بروبروتي، وغترسم الجدول على هاد الشكل. عندنا قالك فيه ثلاثة ديال سميتو يعني السيمون والصابل والكرافي، غنحطوهم هنا CPG 45 والصابل والكرافي لينيتي ديالهم. مثلا هدا غنعطيوها كيلوغرام، هادي متر كوب، الكرافي متر كوب. الو باش تحط بعد هاد لونيتي كتبقى تمشي لي فين عطاك لي بري ديال لي ماتيريو. مثلا هنا سيمون عطاها لك بالصاك، يعني ما غاديش نحسبوها حنا بالصاك، يعني ما نحسبوها بالكيلوغرام اولا بالطن. يعني الصاك شحال من كيلوغرام فيه 50 كيلوغرام في الصاك. انا تهزات 65 تقسمها على 50، هذا هو الثمن ديال 1 كيلوغرام. فوالا. غنجيو هنا واحد الحاجه. مثلا هنا ما عطاوناش ما قالوا ليناش شي حاجه سميتها لي مان دوفر. هنا ما عطاوناش مثلا راه داك البيطون كيخلطوه الخدامه ولا شي حاجه، يعني ما كايناش. كون عطاك لوطون اونيتي ديال الفابريكاسيون غتزيد هنا لي مان دوفر، مي ما تعطاش. اوكي دابا غنحسبوه. هذا الكونتيتي ديال السيمون، كنجبدها من هنا. عندنا بالكيلوغرام يعني 150 كيلوغرام ياك، وكنضربوها في لي بيرت. منساش لي بيرت هما تعطاو هنا ديال السيمون 3%، وديال لي غانولا 5%. سيمون فوا 3% يعني 1.03. الصابل شحال ديال الصابل قالك فيه 540 450 لتر. غنردوها لمتر كوب. قلنا متر كوب فيه 1000 لتر. اوكي انا عندنا 450 لتر، دونك اكس شحال غيعطينا ديال 450. غدير هادي في هادي مقسمة على 1000 اللي هي 0.45 فوا لي بيرت. قلنا لي بيرت ديال لي غانولا هما 1.05 5%. 5% وهي 1.05. اوكي الكرافي نفس الشيء، تعطى 1000 لتر، دونك 1 متر كوب غنضربوها في لي بير. اوكي غنضربوها تاني هنا لي بري، هادو لي بري اونيتير شحال كتقام علينا السيمون. قلنا خدينا بالكيلوغرام، وهادي عندك تمشي تحط 65، هادي راه بار صاك 65 درهم بار صاك. غنشوفو دابا حنا بشحال باش كتقام علينا 1 كيلوغرام. يعني غناخدو هاد 65 وغنقسموها على شحال من كيلو في الصاك 50. غناخدو 65 نقسموها على 60 غتعطيك شي 65 على 50 شي 1.3 وقيلا بحال هكا. الصابل كذلك تعطاو الصابل بار متر كوب، يعني ما عندناش مشكل 250 درهم بار متر كوب. يعني غنحطوها هنا 250. الاخر الكرافي 160 غناخدوها هي يعني 160، حيت تعطيك انا الكرافي 5/15. هو باش خدامين 5/15، ما خدمناش حنا هذا، ما عندناش هذا، راه ما معطيكش هنا. اوكي الوغ صافي. ها انت كتبت لي الجدول ديال هاد لاطاش ديال بيتون بروبروتي. صافي الباقي غير حساب. كتاخد هادي كضربها في 150 في 1.03 فوا هذا، داخل الكونتيتي فوا لي بري اونيتير، وكتحطها في مثلا هنا سي بي جي لي ماتيريو، ماشي ماتيريال لي ماتيريو كتحطها هنا. هادي عاوتاني كتحطها في لي ماتيريو، هادي عاوتاني كتحطها في لي ماتيريو. كلشي هادو عندنا لي ماتيريو. مثلا كنت عطاتك البيطونية كتحطها في هنا في الماتيريال، كنت عطاك لي ماندوفر كتحطهم في الخانة ديال الماندوفر. انا كتحسب عاوتاني التوتال ديال هادو. مثلا عندك هادو ولا هادو كدير المجموع ديالهم كتحطهم هنا، الماندوفر كتحطهم هنا، وكدير هذا زائد هذا وكتحطو في الديبورسيسيك. دابا نرجعو للحساب. نرجع عاوتاني نمشيو للاخر، نمشيو لاطاش الثانية. قال لك او سي، هادشي اللي طلبولنا من السؤال. قال لك او سي. سي فيه البيتون ارمي اون فونداسيون. غنمشيو لهنا فين هو البيتون ارمي، ها هو
بيتون بور بيدون ارمي. هادو زوج ديال السيمون ديال الصابل لي كرافي و لي كرافي ديال 15 على 25. الوغ اول حاجه عاوتاني غنديرها هي نكتبو عاوتاني هنا سي بي جي. الوغ الجدول تاعنا عاوتاني غنكتبو سي بي جي 45 و الصابل و الكرافي ديال كرافي ديال 5 على 15 و الكرافي عاوتاني ديال 15 على 25. هادو اللي عندنا هنا. قالك عندك السيمون والصابل والكرافي و الكرافي الاخر عندنا هذا وهذا وهذا وهذا. غنكتبو لي كونتيتي ديالهم هادو غنكتبوهم هنا. خدينا السيمون قلنا ناخدوها بالكيلوغرام، هنا المتر كيب وهنا بالمتر كيب وهنا المتر كيب. لي كونتيتي ديال السيمون ها هي 350 كيلوغرام. ها توخانيت هي 350. لي كونتيتي ديال الصابل. الوغ قلنا هنا الصابل فيها 350 لتر، يعني غنردوها المتر كب هي 0.35. عندنا كرافي 300 غنردوه للتر، 300 غنردوها للتر يعني غنضربها في 10 أس ناقص 3 اللي هي 0.3. اوكي نرجع عاوتاني لهنا. عندنا هادي فيها الكرافي فيها 700 غنردوها للمتر كيب غنضربها في 10 أس ناقص 3 تعطيك 0.7. قلنا لي مان دوفر ما عندناش. و لي بيرت ما ننساهمش. لي بيرت عطاك في السيمون 3% و لي غانولا 5. السيمون يعني إلا عطاك 3 يعني 1.03، عطاك 5 يعني 1.05، 1.05 1.05. اوكي انا لي بري كتخدم عاوتاني من هنا، ولكن رد البال الكونتيتي، رد ديما رد البال الكونتيتي. يعني السيمون عندك 65 بار ساك غترد على الكيلوغرام، يعني غتقسم على 60 على 50، 65 على 50. وهنا عاوتاني عطاك لي بري بار متر كوب، يعني معندناش مشكل 250 غتبقى نيت 250. نفس الشيء الاخرين 160 بار متر كوب 150 بار متر كوب معندناش مشكل، يعني 160 150 صافي. نفس الشيء غنضرب هادي في هادي في هادي غتحطها في لي ماتيريال هادو غتحطهم في ماتيريال كلشي ماتيريال. ما عندناش لي ماتيريال، ما عندناش لا بيطونيه ولا شي حاجه، دونك كلشي ماتيريال. ما عندناش لي مادوف، دونك غدير هادي غتجمعهم وتحطهم هنا وغتحطو نفس الشيء هنا حيت ما عندناش المادوف. انا غنمشي عاوتاني لاطاش الثالثة. لاطاش الثالثة قالك لاطاش دي لا دال دو فورم. ها هي البيطون ديالها قالك 250 كيلوغرام ديال سي بي جي 45. سي بي جي 45 بالكيلوغرام. قالك عندنا فيها 250 كيلوغرام. ها هي 250 فوا لي بيرت لو مو 1.03. هادي ما كتبدلش. ياك عندك عاوتاني الصابل، عندك عاوتاني هنا السيمون الصابل الكرافي. اوكي الصابل الكرافي 5 على 15 و 15 على 25. كلشي هذا بالمتر كيب متر كيب. لي كونتيتي غناخدوهم من هنا. عندك عاوتاني هذا 45 غنحطوه للمتر كيب باش يولي لنا 0.45 وغنضربوه في لي بيت لي هو 1.05. و الكرافي عندنا 300 غنردوها على سميتو هي 0.3 في 1.05. و الكرافي الاخر عندنا 700 دونك 0.7 فوا 1.03 0.5. فهمتي كي درت ليها 700 و 300 كنضربو في 10 أس ناقص 3 كتحطها باش تردها من الليتر للمتر كوب كما شرحت لكم بويله هنا. ان متر كوب فيها 1000 لتر، دونك شحال من متر كوب كتضربها في 10 أس 3، 10 أس ناقص 3 باش تردها للمتر كوب. الوغ لي بري عاوتاني غتاخدهم نفس لي بري لي خدينا بويله، هي 65 ما كيتبدلوش هادو. 65 على 50 و 250
هنا 160 و 150. دابا نمشيو للكالكول. عندنا هادي مثلا غنمشيو لهاد. صافي هنا كيبقى لك غير الكالكول، كتجمع كتضرب هادي في هادي وكتحطها هنا، هادي في هادي هنا، هادي في هادي هنا، وكتجي كتجمع هادي وكتحطهم هنا. كون عندنا لي مان دابا كتجمع عاوتاني هادي وكتحطهم هنا، كدير هاد الزائد هادي كتحطها هنا. صافي. دونك دابا هادا اش كتعني؟ مثلا قالك دابا لو سودي تايدو ان متر كوب دو بيتون بروبروتي، يعني باش نخلطو واحد متر كوب ديال بيتون بروبروتي اش غيخصنا، بشحال غيتقام علينا؟ غيتقام علينا ب486.97 درهم غير باش نخلطوه باش يكون عندنا بيتون بروبروتي واجد، خاصنا 486 درهم. اوكي. نفس الشيء عاوتاني البيتون ارمي، بيتون ارمي هنا يعني خاصك 721 درهم باش غير تخلط 1 متر كوب ديال بيتون ارمي. نفس الشيء البيتون ديال لادار. دابا غندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني اش قالك؟ قالك ايطابلي، قالك اون ديدويغ لا ديبورسيسيك جلوبال، يعني غنحسبو لا ديبورسيسيك، يعني مثلا اش كيخص دابا الفرق ما بين السؤال الاول والسؤال الثاني. هنا قال لك اليمونتير، يعني باش غير نوجدوه، باش نوجدو داك ليليمون داك البيطون بشحال غيتقام علينا. دابا هنا السؤال الثاني قال لك ديبورسيسيك جلوبال، يعني باش نخدمو داك البيتون بروبروتي. هو احنا خلطنا بيتون بروبروتي واجد ياك، دابا خلطنا بيتون بروبروتي واجد باش نخدموه بشحال غيتقام علينا، يعني باش نخدمو ديك هاد لاطاش، باش نخدمو 1 متر كوب ديال هاد لاطاش بشحال غتقام علينا الخدمه ديالها. دابا راه البيتون مخلط، باش نخدموه بشحال غيتقام علينا. الوغ هادي كيفاش غنخدموها؟ الوغ باش نخدمو لاطاش ديال البيتون بروبروتي اش غيخصنا البيتون بروبروتي اللي حسبناه، بيتون بروبروتي والخدامه اللي غيخدموا هاد البيتون. يعني البيتون عندنا واجد، يعني باش نحطوه مثلا في دوك لي فوي اون ريغول ولا لي فوي اون بوي ديال السميله مثلا، غيخصنا خدامه اللي غيهزوه ويحطوه هنا. دونك عندنا البيتون ها هو، ولي مان دوفر البيتون بالمتر كوب ولي مان دوفر بلي زور هما تيخدمو بالسوايع. الوغ هنا 1 متر كوب ديال البيتون، يعني 1 متر كوب غنشوفو واش عطاونا لي بيرت. لي بيرت متعطاوش، لي بيرت ديال البيتون هنا ما ذكروهمش لينا. كون عطاوك هنا لي بيرت ديال البيتون غتزيدهم هنا. اوكي. دونك هنا ما تعطاوش لي بيرت ديال البيتون. دونك واحد فوا لي بري. الوغ لي بري دابا فين غنلقاو بشحال باش كيتقام علينا 1 متر كوب ديال البيتون؟ راه حسبناه هي لهنا في هاد الجدول، حسبنا بشحال باش كيتقام علينا 1 متر كوب ديال البيتون بروبروتي اللي هو 486 درهم. كتزاد 486.97 486.97 كتحطها هنا. كتجي عاوتاني لي مان دوفر. لي مان دوفر لا كونتيتي ديال لي مان دوفر اش كنديرو؟ كنجيو هنا اش قالك في هاد الجدول؟ قالك لوطون اونيتي، يعني باش نخدمو بيتون بروبروتي كيستغرقو الخدامه 0.2 ساعه باش يخدمو 1 متر كوب. 1 متر كوب كيستغرقو فيه 0.2 باش غير يحطوه. اوكي. يعني هنا اش غدير؟ كتجي كتاخد الكونتيتي ديال سميتو كدير 0.2 لي بري، يعني بشحال باش كيتخلص الخدام. راه عطاها لك هنا قبيله ها هي. اوكي. ها هي 18 درهم. قالك لو كو اوريال لو لا مان دوفر يستيمي 18 درهم للساعه. اوكي. هنا كيخدموا متر كوب بار ساعه، وهنا كيخدموا كيتخلصوا بالدرهم بار ساعه. هادي كتكون بالدرهم بار ساعه، هادي بالمتر كوب بار هاد لونيتي. اوكي. دونك 0.2 فوا 18. نفس الشيء عاوتاني كتهز هادي كضربها في هادي كتحطها في لي ماتيريال. هادي ديال المندبر كتحطها في المندرب، كدير كتحط كتجمع هادي وكتحطها هنا، تجمع هادي وكتحطها هنا، كدير هادي زائد هادي وكتحطها هنا. اوكي. غندوز عاوتاني لاطاش الاخرى ديبورسيسيك ديال البيطون ديال فونداسيون. اش غيخصنا؟ نفس الشيء خصنا البيطون هاد المره بيطون ارمي ماشي بيطون بروبروتي، و لي مان دوفر اللي غيخدموا لينا داك البيطون اللي هما ساعه و المتر كوب.
كونتيتي نفس الشيء 1 متر كوب. هنا هنا لي كونتيتي ديال لاطاش سي هاهي بيطون بوغ فونداسيون قالك كيستغرقو فيها 3.2 ساعة. كتقرو 3.2 باش يخدمو لينا ديك لاطاش. دونك كدير هنا 3.2 وكضربها في لوكور قلنا بشحال باش كتخلص الخدام 18 درهم. هنا البيتونار عاوتاني بشحال غنعرفو بشحال باش كيدخل علينا راه حسبنا هي في السوديتاي. هادشي لاش صالح زعما بحال ليتو دو بري وسميتو السؤال اللي كيتبعو كتلقاه عنده علاقة بالسؤال الاول. الوغ في الاول خدمنا هذا البيتون ارمي البيتون بوغ فونداسيون باش كتقام علينا 721.17. اوكي دونك كتجي لهنا كدير 721.17 درهم. كضرب هادي في هادي كتحطها هنا هادي في هنا وكدير هادي لا هادي لي ماندوفر كتحطها هنا. هادو لي ماندوفر هادو لي ماتيريو هادو لي ماتيريال ما عندناش لي ماتيريال دونك كتجمع هادو كتحطها هنا الماندوفر هنا كتجمع لي ماندوفر هنا هادو كتحطهم ديبورسي سيك توتال هادو توتال هادو بارسيل. نفس الشيء عاوتاني لاطاش التالية اللي هي لادال باش نخدمو 1 متر كاري ماشي 1 متر كيوب 1 متر كاري. هنا كتجي لهادي مثلا لاطاش دي عندنا بالمتر كاري باش نخدمو واحد لونيتي ديال هادي بشحال باش غيتقام علينا. مثلا هاد لاطاش نخدمو فيها 1 متر كاري شحال غيخصنا البيطون ديالها ديال لادار بيطون بور دار اللي حسبناها في السؤال الاول واللي ماندوفر هادو بالسواع هدا بالمتر كوب. الوغ باش غنعرفو الكونتيتي بشحال ماشي 1 متر كوب. دابا بغينا نخدمو فوالا باش تبان لكم مزيان عندنا دابا بغينا نخدمو هاد المتر كاري. اوكي باش تبان مزيان ها هي متر كاري. قالك البيسور ديال هاد لاطا 10 سنتيم ها هي 10 سنتيم باش تبان لك مزيان ها هي 10 سنتيم ديال لاطا. دونك 1 متر كاري دابا عندناه واحد 0.10 باش نعرفو الفوليم. دابا هو عطانا السورفاس اللي هو 1 متر كاري باش نعرفو الفوليم نضربوها في البيسو اللي هي واحد في 0.10. داكشي اللي غنديرو هنا 1 فوا 0.1. اوكي باينه حيت هنا كان هنا عطاك لادار دو فونداسيون اون بيسور 10 سنتيم. دونك عندنا متر كاري شحال الفوليم ديال متر كاري غنضربوها في البيسور باش تعطينا الفوليم غنضربوها في 0.10 باش نعرفو 1 متر كاري شحال فيه ديال الفوليم ديال البيتون. و لي بري ديال البيتون راه حسبناهم في هاد الجدول الثالث 613.525 613.525. الوغ دي ماندوفر عاوتاني كتجي للطابلو راه معطيك شحال لاطاش دي. قالك لاطاش دي كيستغرقو فيها 0.4 سوايع باش يخدمو لنا 1 متر كاري. كدير 0.4 فوا لي بري اللي هما 18 كتحطها هنا هادي كتحطها في الماتيريال اوكي كدير لاصوم ديال هادو كتحطها هنا لاصوم ديال هادو كتجمع هادو كديرها هنا. هذا هو الديبورسيستيك توتال هذا الديبورسيستيك بارسيل. الوغ انت حسبتي لا ديبورسيستيك ديال يعني بحال قلتي عرفنا باش نخدمو واحد المتر كيب ديال بيطون بروبروتي بشحال غيتقام علينا. قالك غيتقام عليك غدير لاصوم ديال هادو غدير واحد في هادي غتحطها هي 486 نيت فاصلة 97 و 0.2 فوا 18 غنديروها 0.2 فوا 18 درهم كتعطيك 3.6. الوغ 3.6 كتحطها نيت هنا كدير هادي كتحطها نيت هي حيت معندناش شي وحدة أخرى كتجمع هادو اللي هي مثلا هنا 7 5 فاصلة. الوغ بعد ما حسبنا لاطاش ديال لاطاش
حسب لنا ديبورسي سيك ديالها، حسب لنا ديبورسي سيك ديال لاطاش بي و لاطاش سي و دي معناتها ماشي بي. دابا هنا اش قالك في السؤال حسب لنا لي ديبورسي سيك، دونك كندوزو هنا غنكالكوليو لو كونفيسيون كا. كونفيسيون كا ها كيفاش كيتحسب؟ كونفيسيون كا كيساوي البري دو فون اور تاكس على لا ديبورسي سيك. باش نحسبوك اون بوز كنحطو اون بوز ديبورسي سيك كيساوي واحد ياك، او البري دو فون اور تاكس غنحسبوه. البري دو فون اور تاكس هو ديبورسي سيك زائد لي فري د شونتيي زائد لي فري جينيرو زائد البينيفيس زاليا. هنا تعطيك لي فري د شونتيي لي فري جينيرو و البينيفيس زاليا و التيفيا. دونك هما هادو اللي حطينا هنا. قلنا ديبورسي سيك كيساوي واحد و لي فري د شونتيي هما تعطاوك هنا. قالك لي فري د شونتيي كيساوي 10% ديال كيساوي 10% ديال ديبورسي سيك زائد 10% في واحد اللي هي شحال هي 10% هي 0.1 في واحد هي 0.1. الفريد جينيرو تعطاو ليك هنا هما عاوتاني 15% ديال ديبورسي سيك، يعني 15% اللي هي 0.15 زائد البينيفيس زاليا قالك كيساوي 6% ديال البري دو فونت اور تاكس. 6% اللي هي 0.06 بي في. اوكي دونك غنردو بي في لهنا واحد ناقص 0.06 بي في تشيكو عامل بي في كيساوي واحد زائد 0.1 زائد 0.15 اللي كيساوي بي في كيساوي هاد المجموع ديالها 25 على واحد ناقص 0.06 على واحد ناقص 0.06 غيعطيك واحد لو كونفيسيون غنحسبوه هنا اللي هو 1.25 مقسومة على واحد ناقص 0.06 اللي كيساوي تقريبا 33. هذا هو الكونفيسيون كا 1.33. هذا هو الكونفيسيون. يعني دابا خدمنا شحال من سؤال؟ خدمنا 3 الأسئلة اليوم. خدمنا الديبورسي سيك سو ديتاي و الديبورسي سيك و الكونفيسيون. باقي لينا établir le devis quantitatif et estimatif des tâches précédentes. يعني هاد لي تاش ني تنخدمو ليهم l'établissement l'établir le devis quantitatif. غنخدمو établir de les prévisions du matériau. دابا هاد جوج الأسئلة غندير عليهم فيديو بوحدهم وغنشرحهم. المهم بغيت نخدم معكم هاد جوج الأسئلة حطوهم ليا في كومونتير. شكرا لكم بزاف، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتي فيه ولو غير شويه.